والسلام عليكم شباب، ورجعنا لكم فيديو جديد من قناة حمود جيم عراق. اليوم الحلقة شقاقية، اليوم الحلقة خرافية، اليوم الحلقة فد شي خيالي. اليوم ما تصدقون ايش راح يصير اليوم. الحلقة اقرش مكتوب كلنا العرب، مو صحيح؟ اليوم الحلقة راح تصير شقاقية خلال هالعلمين. كم علم بال map؟ ثلاثة، علم ليغاد. اليوم راح اشوفكم شي خيالي، شي ضد الطائفية، شيء خرافي، شيء لا يصدق. انا حبيت اكتب غير لوحة بس لكن خليت هاي العلمين اللي هن كانوا بال map، يعني مو انا صممتهن، بس انا كتبت هذا العلم، انا سويت هذا العلم كلنا العراق، وخرت كلمة الله اكبر، كتبت كلنا العراق احسن شوي، يعني اي ما بيها داعي، بس عادي يعني عادي، ماكو اشكال بيها. فتشوفون اليوم ايش راح اسوي. فهنا كان علم فلشته، فشوفوا ايش راح اسوي بهالاعلام الاخرى. راح اسوي شغله خرافية اليوم. اليوم الشغلة ولاكو مثلها. راح افجر هذين العلمين اللي غادي وعوف كلنا العراق، بس تفجير مو صحيح، يعني ما اخليكم شلون تتخيلون شلون صحيح. خلوكم ويا الفيديو شوفوا شلون راح يصير شيء خيالي. نحن لا نهزم ومنا عطاء الدم، سقى نخلة الصليب رغم ريح الهم، شراع الإبا يمم إلى ضفة النصر. مثل ما تشوفون هسه راح نروح على هذا العلم. شوفوا يعني ها بالله عليك هذا علم، هاي ابو ال map من سواش قال لنفسه ايش دا يحس ابو ال map؟ هو والعود مطيقق اليوم، هو والعود. لا لا لا، اريد حتى كود يصير lag باللعبة. فهمتوا قصدي شنو lag؟ يعني اريد اللعبة تلطش من ورا القصف. ومن هسه صار lag. بس افجرك يا عالم. خليها بعلمك، ها وصلناك. شفت ابن العراق شلون يوصلك وصل؟ هاي هيك، بعدين نخلي هاي. هم زين، هو يعني مو تقول ما بي كتابة. هم زين يعني كتابة ما بي أحسن من يكون ما بي كتابة، يكون أحسن. طبعا شباب مثل ما تشوفون ما اريد ابالغ بال TNT، لان من ابالغ يقوم يصير lag قوي، بعد عندنا علم ثاني لازم هسه هم يعني نفخخه. شوفوا ال lag، طبعا هو صار اكو lag، يعني lag كبير صار. وطبعا شباب احب اقول لكم شغله علي، اللي ما يعرفني خليه يعرفني، انا احب هيج خباثه، ابو الخباثه. انا اذا ما تعرفون يسألون عني بس قولوا هذا ابو الخباثه مين، راح يقول لك هذا من صلاح الدين يحب الخباثه، يعني بس قولوا هذا ابو الخباثه. شوف ال lag هسه يعني حتى صار lag باللعبة. انا بشوف مثل ما تشوفون ملغم خلاص. انا ما ببالغ طبعا، احنا مو مبالغ، حطينا حماوه، فهذا يلا عادي، اهم شيء يتفجر كود، ينسرق ابو الجابه اسلقه. هسه عاشر نحط مكان هذه وين الجداحة هاي، تعال هنا علمنا باقي ويمتد كلنا العراق. يا ريت لو يتغير اسمنا من كلنا العراق احسن شوي، يعني كلنا العراق يكون اسم خرافي، رغم ذاك اسمنا مقدس وحلو والحمد لله، بس لا كلنا العراق يابا، بعد كلنا عراق عمي. طبعا ها هنا TNT ماكو، لازم يعني ماكو، ما يظل شي من عنده، لازم لازم اذا ظل والله يجوز تظل كلمة صغيرة تصير مو حلوة، يعني شخبطة، لازم كله. من هنا ماكو، وهنا هم ماكو، لازم كله كله كله. شو نسوي له عيني؟ منين نبدي بيه والله؟ منا خلينا نذب جداحة. حلو حلو حلو، طق طق. لا ما طق هذا، لا لا لا، زعلت. يلا عادي يجي كسره. شوف ال lag حبيبي، ال lag حلو، عجبني. خما ظل شي. صارت بس غيمة. هسه عجبني. الله اكبر، كلنا العراق، الله اكبر. طبعا شباب، هذا العلم مثل ما تشوفونه انسلق ابو هذا بقى عندنا. هذا لازم هذا تلغيم شوية مرتب يراد لي، يعني مو تقولون تلغيم قوي. طبعا هسه راح نلغم هذا، فلازم اللغمة يعني، فال lag صار عندي قوانين. انا مو هيك بطيء باللعبة، بس شو نسوي؟ يلا عادي. فهسه خلينا نطير. lag معود، انا اكره ال TNT من ورا ال lag. ال lag معود، هو المفروض عادي يعني، بس هي اللعبة شوية مطورينها هاملينها، يعني هو المفروض يكون ماكو lag باللعبة وهاي، يعني بس من تحط TNT ال lag يظل عندك معلق لو الا تطلع وتطب. فليش اطلع وطب؟ لا، نحاول نوصل صورة لكم احسن ما نخرج وبعدين نقوم نسوي مونتاج في الفيديو، وانا بالمونتاج كلنا خرا. شنو هذا يا خرا؟ فمثل ما قلت لكم، هذا بالمونتاج كلان خرا، والله ما ادبرها قليل، وباللابتوب ما اعرف حل، ما عندي برنامج المونتاج. ان شاء الله انزله فد يوم من الايام. بس خلينا هذه شلون. ما جاي يصير، شلون علق التلفون كله. يلا عادي سويتها وجدتها. انا كل شغلة عربي. شوف ما جاي يصير هنا. هيك يعني هيك يكون يصير. صح هيجي وهيجي هيجي هيجي، مثل ما تشوفون هيجي. طبعا يمكن ما راح اعطيه زايد يعني، لا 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 لا. طبعا ال lag صار كلان خرا بشكل كلان خرا، يعني مو تقول خرا وشوية، لا صار كثير. فلا تنسونا بالدعم. سويت لكم هاي مجازفة عمي، مجازفة جازفت بحياتي من وراء هالعلم. الله يحفظه لنا دوم يا رب، وان شاء الله كنا ضد هالطائفين. مثل ما تشوفون هسه ما اريد شي يبقى، ما اريد والله، ما اريد يعني خلي الموبايل يعطل، اهم شي ما يبقى شي، لان اذا يبقى شي عيب. شو نقول للمشاهدين؟ ها انا ما حاط ها وهنا، يعني مبالغة لازم. طبعا مثل ما تشوفون ترى هذا ال map محكر، فهذا مصمم الباب. انا من شفت حاط هاي السوالف قلت خلينا نرفع زودنا انه، فحبيت ارفع عالمنا احسن. فهسه نحط الجداحة. فشو نسوي؟ ننتظر شوي نلاقي يروح. فخليكم ويا الفيديو. ها طبعا قبت. شوف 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 حبيبي، يا حبيب، يا حبيب، يا حبيب، الله اكبر. وين من وراء الخوف؟ والله انا ما اخاف بس من الله. فمثل ما تشوفون العلم ينطار نودعا وبقى عندنا كلنا العراق يحفظنا يا رب، وكنا ضد هالطائفية ان شاء الله. واتمنى هاي وصلت لكم خبرة مثل ما نقول، يعني وصلت لكم شوية غيرة واحترام عن عالمنا. يعني مثل ما تشوفون هاي كلنا العراق، الله يحفظنا يا رب العراق، وان شاء الله كلنا اخوة وما بيناتنا اي شيء سنة وشيعة، بس اللي يفارق ان شاء الله هذا مصيره جهنم. واذا عجبتكم الحلقة تنسون دعم، like، comment، اشتراك. فان شاء الله اكو بعض المابات بهنا اعلام، هاي الاعلام زينة يعني ما بيهن شيء، مو يهود بس، مجرد يهود بس، هم ما ضارين العراق. فاكو يعني دول ضارة العراق، ان شاء الله راح احط اعلامهم بغير map، وان شاء الله احرق ابو ابوهم، ان شاء الله احرق الخربهم وجابهم وبعشي تريدون. هاي كلنا العراق لعيون المشاهدين، والله العظيم تعبت شوية تقريبا بس ورغم محكر. فيلا المهم لا تنسون الدعم، like، comment يا حبيب.